Lecture, la cérémonie de henna. 2. الجزء الثاني. ليلة الحنة الجزء الثاني. نقراو قراءة عادية ومن بعد نديرو قراءة متأنية. Ma cousine Gejmoula, la mariée, est entrée dans le salon, le visage recouvert d'un voile de soie transparent. Ensuite, elle s'est assise sur des coussins brodés en or, au milieu des invités. Ma tante a déposé devant Gejmoula les cadeaux offerts par son mari. Les dames d'honneur se sont installées à côté de la mariée. Elles tenaient des bougies allumées. Ma tante a veillé à ce que toutes les étapes de la fête de henna soient bien respectées avant que sa fille reçoive les tatouages au henna. Après, la naqasha a appliqué le henna sur les mains et sur les pieds de ma cousine. Pendant ce temps, les femmes vêtues de leurs beaux caftans chantaient et dansaient. Du thé à la menthe et des gâteaux ont été servis tout au long de la cérémonie. Je répète lentement. Lecture. La cérémonie du henna. Ma cousine Gejmoula, la mariée, est entrée dans le salon, le visage recouvert d'un voile de soie transparent. Ensuite, elle s'est assise sur des coussins brodés en or. Au milieu des invités, ma tante a déposé devant Gejmoula les cadeaux offerts par son mari. Les dames d'honneur se sont installées à côté de la mariée. Elle tenait des bougies allumées. Ma tante a veillé à ce que toutes les étapes de la fête du henna soient bien respectées avant que sa fille reçoive les tatouages au henna.
Après, la Nakasha a appliqué le henna sur les mains et sur les pieds de ma cousine. Pendant ce temps, les femmes vêtues de leur beau caftan chantaient et dansaient. Du thé à la menthe et des gâteaux ont été servis tout au long de la cérémonie. J'explique. أشرح. قراءة لا سيريموني دو حنة، ليلة الحنة. ما كوزين بنت خالتي ولا بنت عمتي ولا بنت خالي ولا بنت عمي، لي جمولة اسم ديالها جمولة اسم صحراوي، لا ماريي العروسة، et entrer dans le salon دخلت للصالة. Le visage الوجه ديالها recouvert مغطي d'un voile بواحد الزيف de soie transparent ديال الحرير شفاف كيبين داك كما كنسميوه الكمبوش transparent شفاف. Ensuite من بعد ما دخلت elle s'est assise جلست assise sur فوق des coussins هما دوك الوسايد اللي كيكونوا مرطوبين brodé يعني مطروزن en or بخيوط مذهبة. au milieu وسط في الوسط ديال des invités ديال النساء اللي معروضين des invités الضيفات، ما نقولوش ضيوف لان هناك زايده واحد ديال بانه كاينين غير النساء. ما طونت خالتي ولا عمتي ا ديبوزي حطت devant جموله قدام جموله لي كادو اوفير حطت قدامها الكادويات اللي تعطاوها اللي تهداو ليها بار سون ماري من الزوج ديالها سون ماري الزوج ديالها. لي دام دونور سيدات الشرف يعني دوك النساء اللي مهمين في العرس، يعني كيكونوا اما قراب من العروسه ولا كيكونوا شي شخصيات كاينه تما في البلاد اللي كاينه هاد معروضين، يعني الضيفات اللي مهم من عندهم داك العرس. سو سون انستالي فين جلسوا هاد الضيفات المهمه ضيوف الشرف اكوتي دو لا ماري حدا العروسه. ال توني كانوا شادين في يديهم دي بوجي الشمع allumé الشمع شاعل. ما طونت خالتي ولا عمتي افيي حرصت افيي اسكو لان توت لي زيتاب جميع المراحل الصغيره والكبيره دو لا فيت ديال الحفله ديال الحنه دو حنه سوا انها تكون بيان ريسبكت، يعني ما نخليوش منها حتى حاجه، يعني قالت لهم طبقوا التقاليد والعادات كما هم احترمهم ريسبكت. افون قبل كو سا في قبل ما بنتها غوسواف لي تاتواج يدار لها النقش. هنا كنسميو لي تاتواج يعني بحال الوشم او حنه، الوشم اللي مصاوب بالحنه هو النقش كنسميوه النقش. ابخي من بعد لا نقاشه يعني المراه اللي مكلفه بالنقش ابليكي طبقات لي حنه سيغ لي مان، يعني دارت نقشت الحنه في اليدين ديال لي مان اي سيغ لي بيي في اليدين والرجلين دو ما كوزين ديال بنت خالتي ولا بنت عمتي. بوندون سو طون في هذا الوقت خلال هذا الوقت لي فام النساء عيالات فيتو اللي لابسن فيتمون جايه من فيتمون فيتو دو لور بو كافتون بالقفاطن ديالهم الزوينين قفاطن زوينين شونتي كانوا كيغنيو اي دونسي وشطحوا. دو تي اتاي على مونت اتاي بالنعناع اي دي غاتو والحلوى اون ايتي سيرفي كانوا كيتفرقوا كيدوروا على الناس
tout au long de la cérémonie. في ذاك الوقت كامل ديال ذاك الحفل ديال الحنه اتاي داير بالنعناع والكاطو كيتفرق في الوقت كامل، يعني الليله كامله. هنا ندوزو دابا نشوفو الاسئله. J'observe et je découvre. Observe l'image. Que vois-tu? شنو كتشوف في هاد الصورة هادي؟ Je vois les cadeaux du mari de Gijmoula. هادو الهدايا ديال الزوج ديال Gijmoula. À quoi te font penser ces objets؟ باش كيفكروك هاد ملي كتشوف هاد الشيء كيفكروك بالزفاف، بالعرس، le mariage. Je lis et je comprends. Lis le texte, souligne ce qui est vrai. نقراو هاد النص ونشوفو شنو اللي صحيح. Le texte parle de la fête du mouton. واش هاد النص اللي قرينا كيهضر على عيد الأضحى؟ أو le texte parle du roulement de la cérémonie du حنة، ولا هاد النص كيهضر لنا على كيفاش كيدوز الليلة ديال الحنة. بطبيعة الحال هذا هو الصحيح، إذا غنسطرو على هاد الجواب الثاني. هنا رابعا à quelle occasion a-t-on appliqué du henna sur les mains de Gijmoula؟ شنو المناسبة؟ هو أن عندها ليلة الحنة قرب العرس ديالها. Je lis et j'écris. Comment la mariée est-elle arrivée dans le salon؟ كيفاش جات هاد العروسة للصالون؟ أنها جات فوالي، جات أنها مغطية بواحد لو فوال ترونسبارون، بواحد الكنبوش اللي كيبين وجهها ديال الحرير. Recopie le nom de la femme qui applique le henna. شكون المرأة اللي كدير الحنة؟ اللي كدير النقش، وهي النقاشة. عاد نقول سميتها من هنا، راني كاشا من الفوق. هنا je m'évalue. Numérote de 1 à 4 dans l'ordre du texte. الترتيب اللي كاين في النص رتب لنا هاد الجمل هادو من 1 ل4. فهمت؟ هنا عندك الجملة الأولى، النقاشة appliqué le tatouage sur les mains de la mariée. النقاشة دارت النقش في اليدين ديال العروسة. نشوفو الترتيب ديالها تنقراو كلشي وعاد نرتبوه. La mariée est arrivée, le visage caché sous un voile transparent. العروسة جات وجهها مغطي بواحد الزيف شفاف. نشوفو الترتيب، اذا هذا راه سبقات هادي، عاد نقاش عاد تنقش. نشوفو الجمل الاخرين عاد نديرو الترتيب. Du thé اتاي et du gâteau. والحلوى ont été servis aux invités. تفرقوا على الضيوف. نشوفو ثاني الترتيب ديالها على حساب النص، راه هي الاخرى كاع، اذا نخليوها هي الاخرى. Les dames d'honneur se sont installées à côté de la mariée. النساء هذوك الضيفات ديال الشرف جلسوا حدا العروسه. اذا باش نبدا بهاد لا ماريي est arrivée le visage caché sous un voile transparent. العروسه جات مغطيه وجهها بواحد داك الشفاف. شنو موراها؟ جلسوا حداها النساء ضيفات الشرف. من موراها النقاشه دارت لها النقش. من موراها اتاي بقى كيدور على الضيوف. هنا comment la mariée a-t-elle commencé à recevoir les tatouages وحنا فوقاش العروسه بداو لها النقش حتى امها قالت لهم حتى يدوزو كاع المراحل لي زيتاب دو لا فيت، يدوزو كاع المراحل حسب العادات والتقاليد. عاد العروسه غادا دير النقش.